مزدوج. قصف ثلاثي. في سبيل. أهلا بك في مواجهة. Welcome شباب، ورجعنا لكم بعد غياب طويل مع الدوس بهذا ال season. صح متاخرين شوية يا شباب، لكن ان شاء الله راح نطلع على ال mythic وال mythic glory باذن الله. تابعوا معنا الفيديو يا شباب، واذا عجبكم الفيديو لا تنسوا تحطوا الاعجاب واشتركوا بالقناة اذا ما كنتم مشتركين. وخلونا نشوف بهذا ال game، هل يا ترى راح نفوز بألدوس ولا راح نخسر؟ الضحية الأولى. طبعا في فكرة لما تواجه ثاموز، طبعا لا تحاول تكون aggressive في بداية ال game. لاحظوا يا شباب ال damage عنده damage خرافي. الدوس في بداية ال game دائما كنا نحكيها بال early game ضعيف جدا. راح نحاول نجمع ستاكات كالعادة، ستاكات ستاكات ستاكات، ان شاء الله راح نقدر نقتله ان شاء الله. لكن ثاموز حتى بال late game قوي قوي جدا، يعني حتى اذا شفته بال late game حاول انك تتجنبه وتاخذ ضربتين مع ال stun بال second، وقتها ان شاء الله راح تقدر تقتله. هاجموا. هل يعم غضبي؟ قتل العدو. لا غبار عليها. قتل العدو. هاجموا. طبعا بهذا ال game راح اشتري damage فقط، ما راح اشتري دفاعات. طبعا ما بنصح حدا يعمل هيك، لانه الدوس بيعتمد على الستاكات وهو بحاجة لدفاعات جسدية وسحرية كثيرة. طبعا لاحظوا يا شباب في عندنا جوهد عم يهاجم ثاموس، طبعا ما راح اخذ الستاكات وهجم عليه مباشرة. تمام عندي ult. Okay okay okay. لقد قتلت عدوا. قتل مزدوج. Nice، واخذنا triple kill. شفتوا لي flicker سايكلوبس يا شباب؟ والله شكله راح يعذبنا بنهاية ال game. شفتوا لي كيف هرب من ال first من طبعا هي بدها fast hand الا اذا كانت حظ، ما بعرف، راح نشوف في نهاية ال game ان شاء الله. ذكريات عن مكان بالكاد أذكره. المهارة القصوى. أكانوا يسمونه وطني. قتل الحليف. Okay okay، تعال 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 تعال. اوه يا شباب، ثاموز ثاموز مزعج مزعج مستفز. بينما تنخر الضغائن عميقا في النفوس، الذهب يحول الرجال إلى وحوش. قتل العدو. والله team نا يلعب يا شباب، والله قتلوا سايكلوبس. انا سايكلوبس ما اتوقع محترف، نشوف. طبعا يا شباب بدنا نوصل ال mythic، لانه انا مليت من ال epic والاسطوري. طبعا انا خلصت ال epic بيوم واحد. Okay انجيلا بتقلي انسحب، تمام. القبضة الناصعة. هاجموا. القبضة الناصعة. قتل القبضة العدو. الناصعة. سأقتص لنفسي. الدعم. مجزرة. يا عمي هدي، okay هدي، اسفين اسفين نعتذر. طب خلونا نجمع ستاكات شباب، والله ثاموز صعب صعب صعب، ما راح اقدر. طبعا لو بيجمد ال minions، طبعا نقطة ضعف الدوس انك تجمد ال minions، لو انه محترف كان جمد ال minions يا شباب وما كان عطاني ابدا ستاكات، لكنه بتعرفوا اسطوري، شو بتتوقع؟ أخلو الطرق. تراجعوا. أطلب الدعم. سينتهي بك المطاف مدفونا تحت الأرض. تراجعوا. والله لو ما جهد بحياتي ما راح اقدر اقتله لحالي. عمي مزعج. الدورادو ليست سوى غابة للأفاعي، وفيها ستجد نفسك عدو شرس. مع قتل العدو. الأسد. طمعك أرسلك إلى حتفك. قتل الحليف. قتل العدو. تم جاي ياخذ السلحفاة جنب ألدوس، ترك كل الأبطال وجا جنب ألدوس. يعني قتل الحليف السلحفاة. أتود رؤية العذاب الذي أنزلوه بي؟ من الأفضل ألا تعلم حتى تتمكن من النوم ليلا. دمر أحد أبراجنا. تراودني ذكريات عن مكان بالكاد أذكره. أكانوا يسمونه وطنا؟ قتل العدو. خلاص خلاص فهمنا. لا شوفوا لي أنجيلا، أنجيلا شوفوا لي أنجيلا، وين أنجيلا؟ أنا اعتمدت على أنجيلا يا شباب. أبراجنا يتعرض للهجوم. قتل الحليف. لا مجال للتراجع. قتل العدو. دمر أحد أبراجنا. تراجعوا. لقد قتلت. طبعا هون ما عندي حل، أنا استخدمت second مع flicker، ما عندي first. طبعا بال first بال cooldown ليك عملت له stun. المهارة القصوى غير جاهزة. منذ زمن روحي في قالب بارد صبت، قاسية صلبة كالفولاذ أضحت. شفتوا لي شعر ألدس كالفولاذ أضحت يا شباب. الأصوات جميلة بهذا التحديث، رائعة رائعة. لما أشعر في كل مهمة بتكرار الأحداث كأني عشتها من قبل في سالف الأوقات. اكتبوا لنا بالتعليقات يا شباب، بتحبوا أعمل لكم intro خاص بأصوات ألدوس، بصوت ألدوس؟ عجبني بيت الشعر هذا كالفولاذ أضحت. أوه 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 أوه، هد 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 هد. nice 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 أنجيلا، nice لأول مرة يا شباب، nice أخذت ال kill. okay تمام ماشي. لا يصدح مزدوج. لكنك ستبلى وتفنى. القبضة. حدا منكم مثلي مركز بالأصوات يا شباب؟ صوت ألدوس جميل جميل جدا. أنا مركز بالأصوات، ماني مركز بال game نهائيا. طبعا أنا ما أبدا دققت على صوت ألدوس إلا بهذا الفيديو. شيء خيالي والله. شكرا يا مونتون، لأول مرة عملت شيء يفيد المجتمع. كاد أذكره، أكانوا يسمونه وطنا؟ قتل الحليف. أحد أبراجنا يتعرض للهجوم. قتل العدو. سأستعيد قوتي بهذه. سينتهي بك المطاف مدفونا تحت الأرض. عمي كلاود سريع ولا أنا بطيء ولا إيش الموضوع؟ ما فهمت والله. أخذنا سايكلوبس بداله، لكن هذه الصحراء لن تنسى أي دماء روتها. هاجموا. دمر حليفك برجا. لما أشعر في كل مهمة بتكرار الأحداث كأني عشتها قبل في سالف الأوقات. طمعك أرسلك إلى حتفك. لا يمكن إيقافه. دمر حليفك برجا. هاجموا. دمرت برجا. أحد أبراجنا يتعرض للهجوم. よくやった。فليعم غضبي. تراجعوا. دمر حليفك برجا. سأقتص لنفسي. قتل وحشي. قتل مزدوج. قتل ثلاثي. تم إيقاف. كل هالاستاكات، كل هاللعب، كل هالقتل، كل هالكلات، آخر شيء موت يا رجل. مستفز مستفز. الدعم. いい仕事だったわ。 لا مجال للتراجع بعد الآن. تراجع. قتل الحليف. قتل. okay بلشنا نخربط، بدنا دفاعات. انا اسف اني قلت انه ما بدي استخدم دفاعات، لكن راح استخدم دفاعات. ثاموز اجبرني يا جماعه اني استخدم دفاعات جسديه. طبعا راح اخذ دفاع الجسدي وهذا الدفاع. طبعا هو ال game يا team، يا team، team، team فاشل. team هو ثلاث ارباع الفوز. طبعا اذا كنت انت محترف، حتى لو كنت محترف جدا، ال team ثلاث ارباع الفوز بالمباراة. okay. ما إن ينتهي الأمر سأواري نفسي في الثرى. طمعك أرسلك إلى حتفك. هاجموا، تراجعوا. علم وينفذ. تراجعوا، هاجموا، هاجموا. قتل الحميد. قتل العدو. قتل مزدوج. قتل الأوغاد يخفف وطأة عذابي. سأستعيد قوتي بهذه. هاجموا. القاعدة الوضع تتعرض الوضع صعب يا للهجوم. جماعة. الوضع يصنع الذهب. فعل ult، فعل ult لحاله يا شباب، لحاله فعل ult. طيب انجي، اسف انجي، انا اسف، انا فعلت ult، الحق علي. طيب يلا ماشي، ما راح ارجع على ال base. أكانوا يسمونه وطنا؟ ألقيت بنفسك إلى التهلكة. تراجع من الحميد. سأقتص لنفسي. أطلب الدعم. حسنا، هاجموا. لقد قتلت عدوا. تحفر القبور على أعماق ضحلة، بينما تنطر تراجعوا. عميقا في تراجعوا. النفوس. منذ زمن روحي في قالب بارد صبت، قاسية صلبة كالفولاذ أضحت. القبضة لقد الناصعة. قتلت عدوا. هاجموا. طمعك أرسلك إلى حتفك. هاجموا. القبضة الناصعة. مجزرة. قتل مزدوج. غبار عليها. قتل الحليف. هاجموا. دمر حليفك برجا. قتل مزدوج. سأقتص. تم إيقافه. هذه الصحراء فليعم غضبي. لا تنسوا الاشتراك في القناة يا شباب، إذا عجبكم الفيديو حطوا إعجاب مشان ننزلكم فيديوهات جاية إن شاء الله. تابعونا مع ألدوس الشيخ السوري.